السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات معي من عبد الله. وسؤال هندسة أوجد قياس الزاوية X. معنا هنا مثلث ABC. هذا مثلث قائم الزاوية عندك هنا في A، وفي نفس الوقت موجود برضو هنا في مثلث AEC قائم الزاوية عندك هنا في A، وعندك زاوية E 45 درجة، وفي زاوية هنا في ضلع في قطعة مستقيمة أخرى كونت لي مثلث آخر. هنا حصلت لي زاوية 45، وفي زاوية هنا 15 درجة، وفي هنا الضلع اي بي بتساوي الضلع دي اي، هنا الاتنين متساويين. وطبعا هنا في المطلوب ايجاد قياس الزاوية اكس. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة ايجاد الحل بنفسك. هنا لو جينا نركز على هذا المثلث مع بعض، هتجد هنا ان في زاوية 45 درجة. هذه الزاوية 45 درجة زاوية خارجية عن المثلث، والزاوية الخارجية بتساوي مجموع الزاويتين البعيدتين. يعني اذا اقدر اجيب زاوية بي هنا عبارة عن 45 ناقص ال 15 يعطينا 30 درجة. يبقى اذا قدرت اتحصل على هذه الزاوية. أصبح معانا المثلث الكبير ABC. هذا المثلث الكبير، هذا ده المثلث اللي احنا شغالين عليه ده. المثلث ده زاوية قايمة هنا في الأسفل وزاوية هنا 30. يبقى إذا الزاوية اللي بتحتويهم الزاوية الكبيرة اللي موجودة هنا، الزاوية هنا دي، كل الزاوية دي هتكون بتساوي كام؟ الزاوية هنا هتساوي 60 درجة. يعني إذا الزاوية دي كاملة 60 درجة. فأصبح معاك المثلث ده عبارة عن مثلث 30 60 90. هذا المثلث مثلث شهير جدا، مثلث 30 60 90. هنا الضلع المقابل للزاوية الكبيرة بيكون هو الضلع الأكبر، هذا الضلع الأكبر، والزاوية الصغيرة اللي هي 30 ده الضلع هنا الضلع ده الأصغر. يعني لو افترضنا إن هنا ده واحد، يبقى يكون اللي تحت ده كله هيكون هنا جذر 3، وهنا الضلع ده هيكون هنا 2، يبقى تحت هنا جذر كام؟ جذر 3. ده كل هذا الضلع. طب لو جينا ان احنا نركز على هذا المثلث اللي انا محدده ده، ده مثلث قائم عند الزاوية A، وعندك هنا الزاوية الأخرى 45 درجة. يبقى بالتالي هتكون الزاوية اللي هنا دي هتكون هي كام؟ 45 درجة أيضا. يعني الزاوية دي هتكون 45 درجة، 45 و45 90 و90، يبقى المثلث كله 180 درجة. ولما يكون معاك زاويتين متساويتين، زاويتين القاعدة متساويتين، يبقى افهم من كده إن المثلث ده ماله؟ مثلث متساوي الساقين. مثلث متساوي الساقين، يعني اذا هنا الضلع ده احنا قلنا عليه هنا واحد، يبقى اذا الضلع ده لابد ان هو يكون ايه؟ هو كمان نفس الشيء هيكون ايه؟ واحد ايضا هنا هذا الضلع. ويكون عندنا ان ال A دي بتساوي ال A B ناقص ال D E ناقص ال E B. يعني هنا ال A دي اللي هو الجزء الصغير اللي احنا بنبحث عنه هنا، ده الضلع ده اللي كل ده عبارة عن ايه؟ عبارة عن ال AB كاملا اللي هو قلنا عليه بجذر 3 ناقص ال DE ناقص ال EB. طيب يعني اذا هنا ال A دي هتساوي، طبعا ال AB كاملا قلنا ان هو جذر 3 ناقص الدي اي. فين الدي اي؟ الدي اي اللي هو الضلع ده. طيب ده نوجده ازاي الضلع اللي هنا؟ هقول لك. احنا قلنا ان كل ده كام؟ جذر 3. طب ومن هنا لهنا الجزء ده لهنا، هنا كان واحد، تمام؟ لما احنا ايه قلنا ان المثلث متساوي الساقين اللي انا محدده الاخضر ده. جميل. طيب يبقى اذا الجزء اللي هنا ده عبارة عن ايه؟ جذر 3 ناقص 1. يبقى ده جذر 3 ناقص ايه؟ 1. الضلع ده جذر 3 ناقص ايه؟ 1 من هنا لهنا. جميل. واحنا قايلين ان ده الضلع ده بيساوي الضلع ده، صح؟ يبقى اذا القيمة هنا جذر 3 اهي ناقص 1 ايضا. يبقى اذا هنا هيكون ناقص، ونفتح قوس هنا، جذر 3 ناقص الواحد، نقفل القوس، وهنا ناقص الضلع التاني زيه بالظبط اهو، جذر 3 ناقص الواحد. طيب يبقى ال A دي هيساوي ادي الجذر 3 هنا سالب، هنا لان ده اشاره سالبه، جذر 3 سالب في سالب بموجب، يبقى هنا موجب ايه؟ 1. هنا سالب جذر 3 اهي، سالب في سالب قلنا بايه؟ بموجب، يبقى موجب
1. جميل جدا. طيب هتلاحظ حاجة ان انت عندك جذر 3 وسالب جذر 3 الاتنين بالسلامة راحوا مع بعض. طيب عندك ايه تاني؟ يبقى الايه دي هنا هتساوي او عبارة عن ايه؟ 1 وواحد كام؟ 2. يبقى 2 سالب جذر 3. يعني اذا عرفنا ان الجزء ده عبارة عن كام؟ 2 سالب جذر 3. فاضل ان انا اركز مع المثلث اللي انا مظلله باللون الاصفر هنا. هذا المثلث مثلث سي اي دي. سي اي دي قائم في عند الزاوية A. عندك الضلع ده معلوم اهو لسه جايبينه 2 سالب 2 ناقص جذر 3 والضلع ده بواحد. هنرمز للزاوية اللي موجودة هنا. الزاوية دي هتكون عبارة عن ايه؟ زاوية سيتا. الزاوية دي هنرمز لها بايه؟ بسيتا. طيب يبقى تان، هناخد بقى حساب المثلثات. تان سيتا بتساوي الضلع المقابل لها اللي هي كام؟ 2 ناقص جذر 3 على كام هنا؟ على الواحد. يعني إذا التان سيتا ده هتساوي 2 ناقص جذر كام؟ جذر 3. طب يبقى السيتا لوحدها بتساوي ايه؟ تان أس سالب واحد هنا مضروبة 2 جذر 3. يعني ده هيؤدي ليك إن التان هتساوي كام؟ التان هتساوي 15 درجة. يبقى قدرت أعرف إن الزاوية تان دي عبارة عن كام؟ 15 إيه؟ درجة. هنا 15 درجة. طيب فاضل إن أنا بقى أوجد قيمة إكس. أنت عندك هنا الزاوية الكبيرة اللي عبارة عن 60 دي عبارة عن إيه؟ عبارة عن تان كويس زائد إكس زائد الزاوية المعطاة من البداية 15 درجة. كل ده بيساوي كام؟ بيساوي 60 درجة. طب التاني انت لسه جايبها ب15. جميل. يبقى 15 زائد الاكس اللي احنا لسه عايزين نوجدها زائد ال15 تاني. دي بتساوي كام؟ بتساوي هنا 60 درجة. طيب يعني اذا الاكس زائد ال30 15 و15 30 هنا بتساوي كام؟ بتساوي 60 درجة. تعال لما نطرح سالب 30 من الطرفين فبالتالي دول بالسلامة أصبح معاك هنا قيمة الزاوية المطلوبة اللي هي زاوية إكس بتساوي هنا 60 ناقص ال30 هتطلع بتساوي 30 درجة. وهذا هو المطلوب إيجاده. طبعا اتمنى ان انتم تكونوا استفدتوا من حلقة النهاردة. رجاء مشاركة الفيديو لتعم الفائدة على الجميع. الدال على الخير كفاعله. وطبعا انا لا اذكرك دائما وابدا ان الهندسة عندي هنا في القناة مجلدين. مجلد يحتوي على اختبارات الهندسة الفعلية ومجلد اخر بيحتوي على دروس وشروحات واساسيات الهندسة من الصفر اسمه اساسيات الهندسة. شكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.